واخا انا غنسولك سؤال واحد، دابا هاد المغاربة ما يقولوا اي تقصحنا تقهرنا نهائيا ياك. دابا لك ان تتخيل المواطن المغربي شحال من قرطاسه كتوجه ليه يوميا، شحال من سلاح مهزوز ليه في وجهه. الخضرة غالية، المازوت غالي، الكرا غالي، المدرسة غاليه، جميع الظروف الاجتماعية قاهراه. ما لقاش شي سلاح اخر يقدر يواجه به هادشي ولا يعبر به هادشي في اطار حرية التعبير والراي. اش غيدير؟ غيدير هاشتاغ غير في فيسبوك. اش غيقول؟ ينفس على ذاك الحر اللي كيتوجه ليه. اش غيقول فيه؟ هاشتاغ ارحل اخنوش، باش غيواجهوه الناس اللي حنا تقنا فيهم وعطيناهم اصوات باش يدافعوا علينا. اش غنقولوا على هذا الهاشتاغ هذا؟ اش من هاشتاغ؟ شكون هذا الهاشتاغ بعدها؟ فين جا هاشتاغ صنع جزائري؟ ولكن بعض الناس اللي سماهم بن كيران المداويخ هما اللي تابعين بهذا الشيء. بن كيران قال هذوك مالين فيسبوك على المداويخ، واحد المرة قال. يلا هاك شد، يعني حتى السلاح اللي في يدك، القرطاسه اللي في يدك غتواجه بها هاد الناس، كتطلق على راسك. هاد السيد هذا عطيتيه صوتك باش يمثلك انت ويكون سلاح في يدك انت. شو شنو اللي كيمثل وشو سمع مزيان اش كيقول باش نسد هاد القوس هذا ديال الدولة اللي هوك وديال داك الدعم ديال من الجهة ديال هوك. انا باش نقول لك نيشان، راه ما كاينش شي دولة في العالم غتدعمك انت لمحاربة الفساد. والله يكثر من الدول اللي غتدعمنا حنا لمحاربة الفساد. الا كنا غنبقاو نقولوا الجزائر كدعم، والله يكثر اخي من الدول بحال الجزائر تدعم المغرب لمحاربة الفساد. دولة عندها الفساد اكثر منا بال double من راسها حتى رجليها، غتدعمك انت باش تحارب الفساد ولا باش تحارب المفسدين. جمهور دراجة، اش قال هاد جمهور دراجة؟ انا بغيت ندخل نقلب شنو قال هاد جمهور دراجة. حتى هو ما قال والو بحال المواطنين، قال لي هاشتاغ القجع فاسد. كنت كنتمنى ان في دول اخرى القجع يخرج يجاوب على راسو، يجاوب السيد يجاوب. اش كنلقى؟ كنلقى الصحفيين كيقولوا للجمهور، حاشاكم على هذا المصطلح، الشماكريه، جمهور المدسسين، جمهور الممولين من الخارج، جمهور الفاسدين، جمهور الشماكريه، واحد المصطلحات اللي قلت وقيلا مادام قالوا هكا الا ورا السيد فوزي القجع خرج وجاوب على راسو، والصحافة بنات على الجواب. لقيتو السيد ما جاوبش اصلا، ما جاوبش. يعني حتى باش انا نخرج ندافع عليه كصحفي ونعطي الراي ديالو ونعطي الراي ديال الجمهور دراجة ما خرجش. Normalement حتى المبدا ديال انني ناخذ الحياد ما خداوش، ما كاين الهجوم والدق في هذا الجمهور دراجة. مع العلم ان غير البارح جمهور الرجاء العالمي رسائل خطيرة للفيفا من عند جمهور دراجة، رسائل كذا، وجالسين كيمجدوا في هذا الرجاء العالمي. ودابا ولاو انهم تياخذوا تمويل من الخارج، ولاو انا في دولة غير مصر دولة ما نتقارنوا حداها في حتى شي حاجة. يعني ما شاء الله المغرب هرب عليها بسنوات. شوف كيفاش تيخرجوا الناس يجاوبوا، بلاص ما يخرج السيد يجاوب على راسو كيجاوبوا شي وحدين، وكنا يجاوبوا بشي اجوبه لبقه ويجيبوا شي حاجة يبنيو وكيشوهوه اكثر من اللي كيضروه. انا بعدا كنت كنقول السيد يخرج يجاوب بعدا على الفضيحة ديال التذاكر وكذا، على الاقل نقول له المبدا ديال قال 10. دابا هو هذا رئيس الجامعة كيعطي واحد 10 شوية تيقول لك القضاء والسلك القضائي هو خذ انت بعدا راه عندك بعدا الدلائل، عندك دلائل واحد عطيتيه التذاكر لعب بهم وعندك تسجيلات صوتية، خذ غير القرار الاداري وخلي القرار القضائي تناخذوا فيه الحكم، خلي القرار القضائي الشريف، خذ انت قرار اداري وحبسهم هما. يلا عندك الجرأة 10 في يناير اللي داز كنت تحبسهم ولا على الاقل تجمد لهم العضوية ديالهم، غير نحسوا بان كاينه شوية المحاربة الفساد، غير نحسوا بان اما داك الابواق الرخيصة جدا اللي كنعتبر انا رخيصة جدا، راه من العيب والعار انها تبقى تمارس عليك هكا، راه كتشوك اكثر من اللي كتنفعك. وانا غادي نتسنى بعض المواطنين اللي كيهاجموا. انا شوف انا مع القجع، انا مع القجع والانجازات ديالو وكل شيء ونمجدوه، مع العلم ان اي واحد في الموقف ديالو مع الارادة الملكية تجاه الرياضة راه غيوصل داكشي. راه ما بقاوش، راه في كاس العالم وصلنا بالوليدات الركراكي وكذا، راه كان عندك اشرف حكيمي كيلعب في باريس سان جيرمان وميسي اللي دا كاس العالم كيلعب في باريس سان جيرمان. راه ما جبتيش فرقه من زمامرة وطلعتي بها ال quatrième finale، واحد تيلعب زمامرة ولعبتي ضد واحد تيلعب في اليونايتد ولا في البارسا، راك لعبتي واحد في البارسا مع واحد في البارسا. يعني بلا ما نبقاو حنا bravo oui وصلنا درنا فعلنا تركنا، ولكن لا من جو الفساد ما نقولوش. ومازال كنتسنى دوك المجموعة ديال الصحفيين اللي جالسين كيسبوا كيعايروا في دوك الناس. ما عمري هضرت على شي واحد في الزملاء، كلمة الصحافة ما كنجبدهاش ولا كلمة، ولكن كنتمنى نتسناوكم نشوفوكم هنا من غادي يولي رافع الدعم على البوطه وعلى الدقائق وكذا، نشوفوكم كتخرجوا تهضروا مزيان، ولا من يتغير هذا السيد هذا تخرجوا تهضروا. راه جمهور الدراجة راه غيبقى جمهور الدراجة، mais رئيس الجامعة الملكية راه عامين غيجي واحد اخر وموراه غيجي واحد اخر. خذوا غير المبدا وخذوا المسالة الصريحة، حيت الجمهور ما كينساش، ونهار يحطوكم هنا راه غتبقاو هنا. وباش نكون معاك واقعي الشريف، راه نهار غادي ترفع الدعم على البوطه وكذا راه غتخرجوا نتوما نيت غادي تبقاو تقصحوا وتهضروا، وشكون اللي غيرفع عليكم دابا؟ تقول لي اشراف شدها رفع الدعم على البوطه وشد هذا الشيء الفوزي القجع رئيس جميع غنقول لك بان الشريف بان هذا السيد هذا راه هو اللي كيفصل، راه هو اللي يقدر يعطي الميزان، هو اللي كيقول وزارة التعليم والصحة هاك المقدار المالي والجامعة الملكية هاك المقدار المالي. راه حيت هو وزير الميزانية المنتدب لدى الماليه، يعني الميزانية ديال البلاد راه هو اللي كيخطط ليها. يعني الا كان شي رفع دعم راه هو اللي غيخطط ليه. الا قلت لك بانه هو ال tailleur هو اللي غيعطيك الصباط، يعني الا لبستي الصباط ديال البلاد اللي غتمشى به راه عند فوزي القجع، حيت هو اللي غيعطيك الصباط صغير اللي غيدبرك وغتقصح في المشيه، ولا غيعطيك صباط كبير وغتشعوج في المشيه، ولا غيعطيك صباط قدك وغتمشي مرتاح في المشيه. راه هو اللي كيقادك الميزانية ديال البلاد. ما تنساوش هذا الشيء هذا، وما تنساوش شنو جاي. راه ماشي حيت رجل متعدد المهام نبقاو نمجدو ونبقاو، ما تبقاوش تصنعوا اله من الورق ولا اله من الفيديوهات اللي كتبغيو توصلوهم. انا مع فوزي القجع وبرافو عليه في الجامع الملكي وبرافو عليه في مسائل اخرى ولكن جمهور الدراجة هضر قال هاشتاغ ما قال والو، هذا ما دار حتى شي حاجه، دار غير هاشتاغ جوج كلمات. ويلي شنو ناضوا شنو خرجوا شنو قالوا عليهم، وغير جوج كلمات غير هاشتاغ، غير القجع فاسد. خلي القجع يخرج يجاوب على راسو. علاش نتوما كتجالسين كتسبوا هاد الشماكريه؟ هاد ودي من العيب والعار اننا باقيين كنوصلوا لهاد المستويات هادو، وحق الله الا من العيب والعار. ونتمنى في السي فوزي القجع يخرج ويجاوب، يجاوب هو بلاصتكم نتوما. اما نتوما راه غدا يخرج يطعن فيكم كاملين، ولا غدا يتفرقع شي ملف. وما هادشي راه ما غريبش، راه شحال من واحد دافعنا عليه وراه هو اليوم في الحبس. شحال من واحد حنا كصحفيين مجدناه وقلنا برافو واو واو واو، واليوم راه دارنا. والمغاربة راه ما كينساوش. راه انا فضل لي نخرج مع وليداتي ويقولوا راه هو داك الوليد الله يرحم ليه الوالدين، على اساس خرج مع وليداتي وسمع السبان والشتم ويقولوا راه داك الكلب ولا راه داك. السلام عليكم.